شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. عليكم السلام، تكونوا تمام، يا رب تكونوا كويسين. طب اليوم راح اتكلم في هذا الفيديو كامل، اتكلم انجليزي في ما بالغميضة. فقبل ما نبدا الفيديو حابة اقول لكم لا تنسون like واشتراك في القناة، ف let's go. فطبعا دخلت ال map. طبعا الحين صح اتكلم انجليزي. It's no my ما اعرف انجليزي بس سلكوه. I don't speak English. ما ادري شنو. Okay. What's your favorite subject? I love all subjects. لا لا، اللهم صلاته، يا الله. Oh my god, what's wrong? What's your hell now? What the hell, man? إنها صراعات المجتمعة. شنو هيدا؟ شنو هيدا يا جماعة؟ شنو هيدا؟ السلعة الملتمعة، السلعة الملتمعة كونشانا باتا. Sorry. I'm just a girl in the mall. تخبي في مكان يمه. I saw that you love me there. I'm just a girl. I'm just a girl in the mall. I saw that you love me babe. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh, oh my god. Wee! Mama, mom, what you hear, mama? Da-da-da-da-da-da. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Mom, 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 help, mommy. Is mommy, what the hell? Ah! Mommy, ماما الحقيني. لوكو نرتا نتا. Oh my gosh, mommy help. Oh my god, إنها طلعت النجوم. يا ما. Wow, wait, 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 help, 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 my help, wow, wow. والله اشتهيت اندومي. Wow، هذه اكل شعرك. بس حلوين، اتمنى عجبكم الفيديو. طبعا كان تحدي مرة صعب، اني كنت يعني متوترة يعني اني اتكلم انجليزي. وبس، هذا هو فيديو اليوم. اعطوني افكار للفيديوهات الجاية وبس.